السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في قناتي. فيديو اليوم دقيقة، فيديو اليوم انه نشوف منو الكذاب ومنو المو كذاب. اول شي هنا قبل 6 ايام قالت لي ممكن هنا، انا قلت لها على باكر okay، قالت لي لا ليش باكر هسه؟ انا قلت لها هذا تعليق مو تعبانة وما لي خلصت، انا خلصت ورقتين ونص راسي وجعني ان شاء الله ما بسوي لكم. يلا هذا وش اسمه، هي ردت يلا هذا يوم ثاني سوي لي هسه، اليوم الثاني سوي لي منى. وانا قلت لها تمام هسه اسوي شو تدللين، فهي قالت لي يلا شو ما سويتي، فانا سويت لها قلت لها سويت شو علي روح تاكدي، وهي قبل 9 ساعات قالت لي يا ولد لا تكذبين ما مسويت لي، وعلي انا سويت لك، ها ما سويت لك بالعباس ابو فاضل، والعباس مسويت لك، جعلني اموت اذا اكذب. شني ترى والله مسويت لك، شوفي شوفي يلا هسه اشوف لك، وترى انا عصبية، ها يلا مو هنا سويت لك، انا مو هنا سويت لك، ليش تكذبين؟ بديت الثالث سويت لك، ها يلا مو سويت لك انا، ها حتى هاي شهادة ترى، ها يلا منو كذاب هسه؟ منو تردين تسوي لك عاد كمو شي سويت لها وتقول لي ما مسوية، تكذب علي، تريد تسوي عركة شني؟ ترى عصبية واسفة إذا قلت شي غلط، بس ترى والله يعني ما أحب هيك واحد يسوي قال ما مسوية ما مسوية، وأنا أصلا مسوية يعني. ها يلا ها نرجع نتأكد وشوف. يلا تروحون يوم الفيديوهات تنزلون شوية دقيقة، تنزلون أسوي لكم لقطة شاشة. ها يلا هنا يلا ها يلا تلاقون اسم علي اللي بصفه. نعم نعم منى منى ما تشوفينه يعني، ما تشوفينه بشرفة جدي. ايش فيك؟ ايش فيك؟ هذا ها لا يا ربي دخلت يم الجزء الأول، استغفر الله. أنا بالجزء الثالث سويت الجزء الثالث، راح أشوف الجزء الثالث وتلاقين اسمك. ها يلا مو هذا مو هذا مو هذا، تقولي لي ما سويت لي، شو السالفة؟ يلا باي. هذا الفيديو واللي تريد اسوي لها خلي تقول بالتعليقات، اللي ما مسويتي لها تقولي بالتعليقات على مود اسوي، وبس باي. غضبان.